السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو رقم 32 بارتي 32 من سلسلة شروحات المادة ديال لا كونتابيليتي دي سوسيتي الخاصة بالسيمستر 4. إن شاء الله في هذا الفيديو ديال اليوم غنبدا بارتي جديدة في الكور اللي هي البارتي 2 ديال الموديفيكاسيون دو كابيتال، لا ديمينيسيون دي كابيتال ولا لا ريديكسيون دي كابيتال. شفنا الشابتر ديال الموديفيكاسيون دو كابيتال، شفنا البارتي الاولى ديال لوغمونطاسيون دو كابيتال. ان شاء الله اليوم غنبدا لكم لا ديمينيسيون دو كابيتال. شنو كنعنيو بلا ديمينيسيون دو كابيتال؟ لا ديمينيسيون دو كابيتال هي ان لا سوسيتي، مثلا سوسيتي انونيم اللي كندرسوها، كدير لا ريديكسيون دو كابيتال، كتنقص الكابيتال سوسيال ديالها. وعلاش كتنقص الكابيتال سوسيال؟ داكشي غنشوفو ان شاء الله دابا. دونك une société peut être conduite à réduire son capital pour deux raisons. واحد لا سوسيتي كتنقص الكابيتال ديالها جوج الاسباب. السبب الاول pour annuler des pertes intérieures trop lourdes pour que l'on puisse espérer pouvoir les compenser avec des bénéfices ultérieurs. هنايا في هاد لوكا هادي شنو كنديرو؟ علاش كنديرو لا ديمينيسيون دو كابيتال؟ كنديرو لا ديمينيسيون دو كابيتال لان كيكون عندنا دي بيرت انتيريور، يعني كيكون عندنا واحد الخساره قديمه. هاد الخساره كتبان في الغوبور انوفو. دونك كيكون عندنا واحد الغوبور انوفو مثلا ديبيتور في خساره. دونك لونتربريز باش تقدر انها تكومبونسي، باش تجاوز هاد الخساره، خاصها ضروري تحاول انها تانيلي هاد لو بيرت. باش تانيلي هاد لو بيرت ضروري عليها انها دير واحد لا ريديكسيون دو كابيتال. غنشرح لكم هادشي بالتفصيل. الحالة الثانية pour rembourser une partie des apports lorsque le capital est trop important. فهاد لوكا هادي كيكون عند لا سوسيتي واحد الكابيتال اللي هو كبير، واحد الكابيتال trop important كبير. دونك هي هادوك لي زاسوسي ولي زاكسيونير طلبوا واحد لو رومبورسمون دي بارتي دي زابور، طلبوا بغا انهم يردوا لي زابور ديالهم ولا بارتي من لي زابور. دونك كتكون لا سوسيتي انونيمي اوبليجي دو لا ريديكسيون ديال كابيتال. هادشي غنشرحو لكم بالتفصيل دابا، غير تقديم وصافي. ان شاء الله غنبدا لكم دابا بالحاله الاولى. الحاله الاولى اللي هي pour annuler des pertes intérieures trop lourdes pour le qu'on puisse espérer pour pouvoir les compenser avec des bénéfices ultérieurs. Donc هاد لوكا كتسمى réduction de capital motivée par des pertes. يعني شنو هو السبب اللي خلانا نديرو لا réduction de capital؟ هما لي بيرت اللي عندنا. Donc lorsqu'une société anonyme enregistre des pertes, ces derniers figurent en négatif dans les capitaux propres. يعني la société ولا entreprise بصفة عامة، société بصفة عامة، من تيكون عندها واحد لو بيرت، واحد الخسارة. هاد البيرت هذا راه كيتسجل في الكابيتال بروبر نيجاتيف، تيكون غوبور انوفو ديبيتور. غوبور انوفو ديبيتور راه ديما كيكون نيجاتيف. Si le report à nouveau et les réserves ne suffisent pas à absorber ces pertes، يعني انه هذيك لي غوبور انوفو القدام ولا لي ريزيرف ما قادرينش اننا نتجاوزوا بهم هاد لي بيرت هذا، نتغلبوا على هاد لي بيرت هذا. دونك il peut arriver que les capitaux propres soient inférieurs à la moitié du capital social. La réduction du capital social peut alors permettre de régulariser la situation. يعني ان هادوك لي capitaux propres تيكونوا inférieurs à la moitié du capital، تيكونوا اقل من نص ديال الكابيتال سوسيال. هادوك يجينا حسبنا الكابيتال بروبر كنلقاوهم اقل من نص ديال الكابيتال سوسيال. نعطيكم اكزومبل باش تفهموا. دونك حنا كنعرفوا ان لي كابيتال بروبر مثلا كيكون فيهم الكابيتال سوسيال، كيكون مثلا لي ريزيرف ليغال، كيكونوا هادوك لي زوتر ريزيرف صفه عامه، كيكون لو روبور ان نوفو. هادو هما لي كابيتال بروبر. ونسوبوزو مثلا ان الكابيتال سوسيال فيه مثلا 600,000 درهم، هذا هو الكابيتال سوسيال. لا ريزيرف ليغال 20,000 درهم. لي زوتر ريزيرف مثلا 40,000 درهم. باغ اكزومبل لو روبور ان نوفو فيه ناقص
280 ألف درهم. إلا جينا حسبنا على الصوم دي كابيتال بروبر 600 ألف، دونك مثلا نقول هذا فيه مثلا 380 ألف درهم سوبوزو. 600 ألف زائد 20 ألف زائد 40 ألف هي 660 ألف درهم، ناقص 380 تعطيني 280 ألف درهم. هذا هما لي كابيتال بروبر. كابيتال بروبر صفة عامة. اش كتلاحظوا أن لي كابيتال بروبر هي انفيريور دو لا مواتي دي كابيتال سوسيال. شنو هو لا مواتي دو كابيتال سوسيال؟ هو 300 ألف درهم. كنلاحظوا بأن لي كابيتال بروبر أقل من لا مواتي ديال لي كابيتال سوسيال. دونك هنا في هذا لوكا كيكون عندنا واحد لو بيرت كونستاتي هو هذا الغوبور ان نوفو. دونك هنا في هذا لوكا لا سوسيتي انونيم اي اوبليجي انها دير واحد لا ريدكسيون دو كابيتال باش تقدر انها تجاوز هذا البيرت وتكومبونسي من بعد دي بينيفيس. علاش؟ لاننا الا جينا للعام الاخر الغيزيطا جديده، هذيك الغيزيطا اللي غنحققوا راه ضروري هذا الغيزيرف هذا الغوبور ان نوفو، لان شنو لافيكتاسيون دو بينيفيس؟ مش راح لكم لافيكتاسيون دو بينيفيس. قلنا لافيكتاسيون بينيفيس اول حاجه الغيزيلطانيت اللي كنحسبوا راه كنقصوا من هذا الغوبور ان نوفو ديبيتور، كنقصوا منها. دونك الا خلينا هذا الغوبور ان نوفو ديبيتور عندنا في لا سوسيتي انوني في الكابيتال بروبر، يعني راه كل مره ابقى خسرنا الغيزيلطا. دونك حنا باش نتهناو منه شنو كنديروا لا ريدكسيون دو كابيتال، كنقصوا الكابيتال باش نقدروا اننا نحيدوا هذا الغوبور ان نوفو. ديك الساعات من كنجيو نحسبوا الغيزيلطا جديده ما كاين عندنا حتى مشكل، يعني هذا الغوبور ان نوفو راه مشى انيلا. دونك هذا هو لوبجيكتيف علاش كنديروا هذا الشيء هذا. Donc, il peut arriver que les capitaux propres soient inférieurs à la moitié du capital social. La réduction du capital social peut alors permettre de régulariser la situation. ملي كنديروا لا ريدكسيون دو كابيتال ولا ديمينيسيون دو كابيتال كنتجاوزوا هذا الاشكال هذا. دونك هنايا une réduction du capital peut également intervenir avant une augmentation de capital. يعني حنا راه كنديروا ديميسيون دو كابيتال وكان ريغولاريزيو لا سيتياسيون، كنتهناو من كنانينيو لي بيرت. دونك من بعد راه كنديروا واحد لوغمونطاسيون دو كابيتال لان نتجاوزوا هاد المشكل هذا. دونك اون ريدكسيون دو كابيتال peut également intervenir avant une augmentation de capital dans le but de nettoyer les pertes existantes avant l'entrée de nouveaux actionnaires. يعني كنديروا لا نيتواياج ديال لي بيرت باش هذوك لي نوفو اكسيونير من يدخلوا عندنا ما يلقاو حتى بيرت، لان هاد نوفو اكسيونير سوبوزو مثلا في هاد لي سيتياسيون اللي قلت لكم هنا، هاد لا سيتياسيون هادي نسوبوزو حنا ما درناش لوغمونطاسيون دو كابيتال لا ديميسيون دو كابيتال، خلينا هكا بغيت قلنا بغينا نديروا اوغمونطاسيون دو كابيتال، بغينا ندخلوا دي زاكسيونير جداد. هاد الاكسيونير جديد يشوف هاد البيرت هذا ما تجيش زعم. علاش ما تجيش زعم؟ لان هاد البيرت في الغيزيلطا ديال العام الاخر ضروري خاصنا نقصوا هاد البيرت هذا. دونك ما تجيش زعما علينا. دونك باش نشجعوا لي نوفو زاكسيونير ولا باش نشجعوا واحد لوغمونطاسيون دو كابيتال ضروري خاصنا نديروا لانيلاسيون ديال هاد البيرت هذا، النيتواياج ديال هاد البيرت هذا. باش كيفاش كيتنيتوايا ب لا ريدكسيون دي كابيتال. دونك هذه هي الحاله الاولى. دونك في هذه الحاله هذه في هذا لوكا ديال la réduction de capital pour motiver à des pertes باش نتهناو من les pertes, annulation des pertes. كاين عندنا دو possibilités, soit la réduction nominale des actions, كنقصوا من la valeur nominale des actions وكنخلوا nombre d'actions هو ما كيتبدلوش، ولا العكس كنديروا la réduction de nombre des actions كنقصوا لي nombre des actions ولكن الفالور نومينال كتبقى هي. دونك بالنسبه ليكريتور كونطابل كاين واحد ليكريتور هنا كنديروا عفوا هذه لا دات دو لا ديمينيسيون ماشي لوغمونطاسيون، عفوا هنا غير غلط، هذه لا دات دو لا ديمينيسيون صح هذا الغلط ماشي لوغمونطاسيون ديمينيسيون. دونك هنايا كنديبيتي الكون ديال كابيتال سوسيال لان نقصتو في لوغمونطاسيون راه كنكريديتي لان كيتزاد، ولكن هنا كيديبيتا كنديبيتي الكون ديال كابيتال سوسيال وكنكريديتي لو غوبور ان نوفو سول ديبيتور هنايا بالمونطون باش درنا لا ريدكسيون. غير هنا شي بعض المرات تيكون هذاك المونطون باش درنا لا ريدكسيون دو كابيتال تيكون كثر
من لو روبور ان نوفو. لو روبور ان نوفو اللي عندنا كيكون كثر منه، دونك باش نقدر نيكيليبري راه كنزيدو البريم ديميسيون. كنزيدو البريم ديميسيون. غنشرحها لكم دابا. بريم ديميسيون يعني البريم ديميسيون هو الفرق بين المونطون باش درنا لا ريدكسيون دو كابيتال ناقص لو روبور ان نوفو. دونك هنايا لا ريدكسيون دو كابيتال دو نومينال دي زاكسيون. نبداو بالحاله الاولى هذه، كنقصوا في لا فالور نومينال دو لاكسيون ولكن nombre des actions كيبقى هما. Donc la valeur nominale de l'action baisse et le nombre des actions reste le même. Donc nouveau capital. Le capital جي شنو كيساوي؟ هو nombre des actions anciens حيت les actions كيبقاو هما مضروبه في la valeur nominale de l'action nouvelle، لان la valeur nominale de l'action هي اللي كتبدل كتنقص. Donc le montant de réduction، le montant باش كيتنقص الكابيتال لانها اش كنكونطابيليزي هنايا؟ كنكونطابيليزي le montant de réduction. Le montant de réduction هو الكابيتال ancien moins le capital nouvelle. ancien قديم moins جديد. واحد نوطي بيان اللي قلت لكم دابا، la différence entre le montant de réduction du capital et le montant report à nouveau débiteur est porté en prime d'émission selon la décision de l'Assemblée générale extraordinaire. يعني l'Assemblée générale extraordinaire تقدر انها هاد لا ديفيرونس تقدر انها ديروا بريم ديميسيون، تقدر او ايضا ديروا مثلا دي اوتر ريزيرف، تحطوا في لي ريزيرف. Ça dépend de la décision. هما اصلا كيقولوها لك لا ديسيزيون، واش لا ديسيزيون ديالهم انها ديروا في البريم ديميسيون ولا ديسيزيون انها ديروا اوتر ريزيرف ولا ريزيرف فاكولتاتيف. راهم هما كيذكروا لكم داكشي. شوفوا دابا ابليكاسيون. La société anonyme Codex du capital social 1 million de dirhams composé de 5000 actions de valeur nominale de 200 dirhams. Donc عندنا واحد لا سوسيتي انونيم اللي راس المال ديالهم هو مليون ديال الدرهم، كيتكون من 5000 اكسيون. الفالور نومينال ديال الاكسيون هي 200 درهم. اكستري دو باسيف دو بيلون اون 31 12 2016. دونك الكابيتال سوسيال مليون ديال الدرهم، الريزيرف ليغال 60000 درهم، الاوتر ريزيرف 100000 درهم، اي لو روبور ان نوفو سول ديبيتور عندنا بيرت كبير. تلاحظوا عندنا واحد لي بيرت اللي هو كبير. دونك le 5/5/2017, l'Assemblée générale extraordinaire décide la réduction de capital par la réduction de nominal à 100 dirhams. يعني قرروا انهم يديروا لا ريدكسيون كابيتال بور انيلي هاد لو بيرت هذا. دونك لا فالور نومينال كانت 200 درهم غتولي 100 درهم. دونك يعني خاصنا نديروا ديك لي كالكيل. ساهل هادشي. المهم اول حاجه نحسبوا نوفو كابيتال. نوفيل كابيتال هو الفالور دي نومبر دي زاكسيون كيبقى هو وكنضربوا في لا فالور نومينال جديده. نوفيل كابيتال هو 500,000 درهم. ها هو كابيتال جديد 500,000 درهم. المونطون دو ريدكسيون قلت لكم المونطون دو ريدكسيون هو الكابيتال القديم ناقص الكابيتال الجديد. ها هو كابيتال القديم مليون والكابيتال الجديد 500,000. دونك هذا 500,000. كنلاحظوا بان الغوبور ان نوفو هنا الغوبور ان نوفو بلا ناقص، والكابيتال الجديد كاين واحد الفرق بيناتهم. يعني ان الكابيتال باش تزاد المونطون دو ريدكسيون، عفوا المونطون دو ريدكسيون هو اكبر من الغوبور ان نوفو، لان الغوبور ان نوفو 480,000. لاننا الا زادرنا هاد لي كريتير هذا نكتبوا هنا 500,000 و 400,000، يعني كاين واحد الفرق بيناتهم. دونك باش نيكيليبري كنيكيليبري بالبريم ديميسيون. هنايا غنسوبوزون ان لا ديسيزيون ديال لاسامبلي جينيرال اكسترا اوردينير ان لا ديفيرونس غادي يمشي للبريم ديميسيون. راه ممكن ان لا ديفيرونس يمشي لاوتر ريزيرف، سا ديبون. حنا غنخدموا بهذاك ليبوتيز ان لا ديفيرونس غيمشي للبريم ديميسيون. دونك البريم ديميسيون شنو هو؟ لان جينا راه هذا الغوبور نوفو هادشي اللي فيه. ها هو 480,000 درهم. ها هو باش اوغمونطا الكابيتال، عفوا باش تنقص الكابيتال 500,000 درهم. الا درنا 480,000 درهم و 500,000 درهم راه كاين واحد ديزيكيليبر، راه خاصو يكون ايكيليبر. دونك باش انكيليبري ايكيليبري البريم ديميسيون. البريم ديميسيون هو الفرق بين المونطون دو ريدكسيون دو كابيتال و الغوبور ان نوفو اللي حيدنا. دونك 20,000 درهم. ها هي. نتمنى انكم استفدتوا من هذه الاكسبليكاسيون. ان شاء الله في الفيديو المقبل غنشوف لكم الحاله الثانيه اللي هي ديال لا ريدكسيون ديال لي نومبر دي زاكسيون. الفالور نومينال كتبقى كونستون.